سلام سلام فتواتن كبرانن أما العلم تركو نيشانالي بيتساب كني تخانو كل سلام ساميري مسكن بوغني سلامية نسخاتكم أول ببزر لهم هو سلامكم بزح ترف كل اللي بعلتم التصفعية أنكو عدما نوشانالي بالسلام نتاخم نيلو معنتي فيديونا زخوون كعني كم ذات رئوار لهم واقع ورقي لو معنت خاذي حدش نقر نيو وسي خدك أنيسو نزل قنبات أربعة ويكعني ماي 10 أي زخون زلو كعسرت 4 كارات جميروز كاب 24 كارات زلو كنرينا سكع فيديو في الزعمان تكتاتلو بآخرتي عدم نشان لي حدش تزخونكم سبسكرايب نبارا زخونكم كعا لايك شر ناقوركم نختبرتات عني بتحت النايد لاو لايك شر نتقور لي كابل بنا مسكن قيا سنايد أنا حيت تملسنا تراخينا عندنا نيشانالي تخاتاتلتي بمجمريا أنريو بعد 14 كاراتي كون بعد 14 كارات بناي لما عنتي علات قنبات 4 ويكعا ماي 10 خلطة بناي إثيوبيا بهراو بانكي زوز أواقع نيحان تقران ورقي بناي أمريكا دولار ب9.35 سنتيم دولار كشيات كلو بناي إثيوبيا جنزو كعا ب14 شحن 320 كشياتو وعيل زلو بهراو بانكي زي مالت بدعم وسخ أرئينا نيو بناي أمريكا دولار تخين حزيد علي 4 أرشي لعلى 4 أرشي دولار وسخ أرئينا نيو نا إثيوبيا جنزوون كومون لعلي حمشت ميتي وسخ أرئينا نيو مالتيو كازيلنا نريو بعد 15 كاراتي كون بعد 15 كارات بناي إثيوبيا بهراو بانكي زوج أواقع نيحان تجرام ورقي بناي أمريكا دولار ب9.36 سنتيم دولار كشيات كله بناي إثيوبيا جنزب كعني ب15 شحن كل 255 قرشنيو كشيات وعيل زلو مالتيو قتلنا نريو بعل 16 كاراتي كون بعل 16 كارات بناي إثيوبيا بهراو بانكي زوج أواقع نيحان تجرام ورقي بناي أمريكا دولار ب101.82 سنتيم دولار كشيات كله بناي إثيوبيا جنزب كعني ب16 شحن 365 قرشن ايو كشيات وعيل زلو مالتيو كثيرنا نريو بعل 17 كاراتي كون بعل 17 كارات بناي إثيوبيا بهراو بانكي زوج أواقع نيحان تجرام ورقي بناي إثيوبيا جنزب ب17 شحن 360 ويكعا بناي أمريكا دولار ب109.31 سنتيم دولار كشيات وعيلالو أزي نايتا ورقي ترى جنزب بتشايو مالتشو كبرات حواتي قتلنا نريو بطعم تفتاوي بإثيوبيا درجة بشازي هونس بأمريكا يخون بناي أوروبا هاقرات بطعم تفتاوي عينة ورقي أنكارا إلوون نابدليتكم عينة حبري نابدليتكم عينة ديزاين تغير السرع عينة ورقي بعل 10 شومانتا كاراتي كون بعل 10 شومانتا كارات بناي إثيوبيا بهراو بانكي زوج أواقع نيحان تجرام ورقي بناي أمريكا دولار ب216.11 سنتيم دولار كشيات كلو بناي إثيوبيا جنزب كعاني ب10 شومانتا شحن 320 كشيات ويكعا كشوت وعيلالو بهراو بانكي مالتيو قتلنا نريو بعل 19 كاراتي كون بعل 19 كاراتنا 18 كارات منيو يبلس تتبهايلو نيتورك صريتو يقعدن كاريو 19 كاراتي ግን ደሞ በተለምዶ በጣዕሚ ጽቡቕ ኢሉ ዝገዞ በጣዕሚ ተፈላጥነት ዘለዎ 18 ካራት እዩ بعل 19 ካራት ብናይ ኢትዮጵያ ብሄራዊ ባንኪ ዝወፀ ዋጋ ናይ 1 ግራም ወርቂ ብናይ ኣሜሪካ ዶላር ب121.30 سنتيم دولار كشيات كلو بناي إثيوبيا جنزب كعني ب19 شحن 365 قرشنيو كشيات ويكعا كشوت وعيل زلو بهراو بانكي مالتيو قاتلنا نريو ك10 شومانتا كارات قاتلو بطعمي تفتاوي عينة ورقي او يتم عدي او افريكا هاقرات يخون او وجي هاقرات اوروباري امريكا بطعم تفتاوي عينة ورقي نايكس هاد حاول كوني خل نيك قلبت كوني خل نستفرالي عينة مجايز الزخون بعل 21 كارات 21 كارات 88% ناي ورق نصنا زلو خينو ازي مالت بطعمي قنجو
اتزعبي ورق خينو اتي 10% رمو استفعلي عايت معدنات برتابات زينك حاوسم سرحوي ازي مال بتعمي تنكارا ورقن لسلاس هانيو مالتيو نزيد ما ايو مبزحت اسو زفاتو نايزي واقع دما بلو معن تعلت بناي امريكا دولار بناي أمريكا دولار 235.10 سنتيم دولار كشيت كلو بناي إثيوبيا جنزب كعني بعسران حدن شحن كلتا 298 تنيو كشوت أوعي لزهلو بهراو بانكي ازي مالت نايتا ورقي ترى جنزب بتشعيو مالتم فات نيجا زهراي نايت ورقي ديزاين جيركا نخد صرحو ني حد نجراتن زي وسخا نايتا ورقي ترى جنزب بتشعيو مالتيو قتلنا نريو بعل 22 كارات يكون 22 كارات بناي إثيوبيا بهراو بانكي زوج أواقع نيحان سجران ورقي بناي أمريكا دولار ب240.25 سنتيم دولار كشيت كلو بناي إثيوبيا جنزك عني ب23 شحن كلتا 288 قرشن كشيت وعلى اللو مالتيوم قتلنا نريو بعل 23 كارات يكون 23 كارات مبزحت اسو انفستمنت يستقاملو مالتو كم ገንዘብ ማአመጥ ማለትዩ ነዚ ዋጋ ድማ ብናይ ኢትዮጵያ ብሄራዊ ባንኪ ናይ ሓንቲ ግራም ወርቂ ዘውፅኦ ዋጋ ብናይ ኣሜሪካ ዶላር ብ147.30 ሳንቲም ዶላር ክሸጦ ከሎ ብናይ ኢትዮጵያ ገንዘብ ከዓኒ ብ23288 ቅርሽን ክሸጦ ውዒለሎ أما داتا نريو بعل حدا وقعتي كعا بعل 24 كارات يكون 24 كارات بناي إثيوبيا بهراو بانكي زوج أواقع نيحان جرام ورقي بناي أمريكا دولار ب253.81 سنتيم دولار كشيت كلو بناي إثيوبيا جنزب كعاني ب24 شحن 500 كشيت وعيلا لو مالتيو كبرات حواتي نيلو معنتي واقع ورقي كم زي مثل انتي حساب رئيتو نهيكم انقدي ورقي واسخ عرينا نيو حزي او يسخل لكزي كتشوتو زي حسابكم ياو يواتقكم كتقازو اقن اشتن واسخ غيرس لازنيو كم زي مثل نيلو معنتي واقع ورقي حساب رئيتهم كعا كومين تزحف لي اسكع فيديو فتصامنا نستخدعتلكم لين كابلبينا مسكم كيه لايك شير سبسكرايب مقارب ما اي ترسعو بتعملنا نفتوكم حسنايو باي باي